أنا كتير بحب الفن السوري، حتى حلمي أنا وصغيرة كان إنه أنقل على سوريا وأدرس بكلية الفنون اسمها عشان أصير ممثلة. أحكي لكم مسلسلات ربينا فيهن أنا وعائلتي ولسه بعدنا بنحضرن. أول مسلسل حضرناه هو ليالي الصلحية، تتذكروا للمخرز وسعدية، الله جميل وهنا. في منكم شبهتوني لهناء بالجزء الأول عشان فكرتوني إنه ما بغار على جوزي. عائلتي وأنا كان المسلسل المفضل بالعيلة، وكلياتنا كان بدنا نكون فدوى، وكنا نحب رامي وعائلة سبع نجوم. كثير كنا نحضر كوميديا، يمكن عشان هيك طلعنا هالقد مهضومين. واكيد ما بننسى ضيعة ضيعة، هذا لسه بعدني بحضره. بس كمان انا بحب النكد، فكنت احضر زمن العار والولادة من الخاصرة قبل عيشتي. اكثر مسلسل بكاني بالدنيا هو مسلسل الندم، فعشان صحتكم النفسية ما تحضروه. تركت احلى شيء لاخر شيء اللي هو مرايا. عن جد علمنا قصص كتير وضحكنا وبكانا. يمكن انا عشان هيك ما قادرة اتقبل المسلسلات المعربة، يعني والله شو جاب هالمسلسلات للمسلسلات اللي كنا نحضرها زمان. اكتبوا لي تحت شو كنتوا تحبوا تحضروا انتوا وصغار، واي مسلسلات تنصحوني اجرب. Bye bye.